انا دلوقتي الحمد لله بعد ما واحد وصل لمكانه معينه حتى لو مش راضي عنها في اوقات او في حاجات بقدر اساعد ناس، بقدر بقدر اعمل حاجات، بيبقى عندي طموح ان انا اعرف اعمل حاجات اكتر، اساعد ناس اكتر. يمكن ساعات المساعده على فكره مش لازم حاجه ماديه، بس مرات كتير بتبقى المساعده المعنويه بتبقى اهم بكتير من الماده او حتى تلاقي لحد شغل. لكن الاحباط او الناس المحبطه ممكن تلاقيها عند الاطفال، ممكن تلاقيها عند الكبار، رجاله وستات، بيبقى عندهم حلم معين عايزين يحققوه بس مش عارفين ازاي. انا لو بقدر بعرف اوجه، بعرف اعمل ده.